عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 861. ونحن في آخر المستحقين في الزكاة الرسمية أو الصدقة الرسمية. يقول سبحانه وتعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. سنتعرض لابن السبيل في حلقتين. هذه الحلقة الأولى في موضوع ابن السبيل، وابن السبيل تراثيا. ابن السبيل من الكلمات القرآنية التي تتردد في معرض الآيات التي تحث على الإحسان للمحتاجين، ومنهم ابن السبيل. والسبيل بمعنى الطريق. يعني ابن السبيل بقى تراثيا هو الغريب الذي يأتي إلى بلد ولا يجد فيها مأوى، ومن حقه طبقا للقرآن أن يجد المأوى والرعاية والإحسان. وقد يكون ابن السبيل ميسورا، ولكن يظل من حقه أن يتمتع برعاية المسلمين أهل البلد الذين يدخلوا بلدهم. فالقرآن لم يفرق بين ابن السبيل الغني والفقير، وإنما جعل الوصف عاما لكل غريب لا يجد المأوى. بالتالي الدولة الإسلامية تقيم بقى يعني أماكن لأبناء السبيل تستضيفهم، زي فنادق زي كذا إلى آخره. يقول سبحانه وتعالى عن إحسان ابن السبيل: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب الجنب وابن السبيل. الآية 36 من سورة النساء. وجعل رب العزة جل وعلا حقا أصيلا في زكاة المؤمن بالنسبة لابن السبيل. يقول: وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. الإسراء 26. ويقول سبحانه وتعالى في الروم 38: فآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. يعني ابن السبيل له حق في زكاة كل مؤمن. على طول بعد ذي القربى ومع المسكين. والآيتين دول في سورة الإسراء وسورة الروم كانتا في مكة. بعد كده جاء التوضيح والتشريعات في المدينة، ومنها بقى حق ابن السبيل في الزكاة الرسمية: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم في الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. والصدقة التطوعية: يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا خيرا فإن الله به عليم. لهم أيضا حق في غنائم الحروب: واعلموا أنما غنمتم من شيء فإن الله خمسه وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان. ده سورة الأنفال 41. ولهم حق في الفيء، يعني في بيت المال، ما يرد إلى بيت المال من مال يكون لهم فيه حق. يقول سبحانه وتعالى: ما فعل الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. الحشر الآية 7. بالتالي بقى ابن السبيل يعني له يعني هو مستحق له، يعني من ضمن المستحقين في أشياء كثيرة ليست فقط في الزكاة، سواء كانت زكاة فردية، صدقة فردية تطوعية، أو كانت زكاة رسمية. بالتالي الدولة الإسلامية يجب عليها أن تقيم أماكن ضيافة مجانية لأبناء السبيل أو شبه مجانية أو بتكلفة قليلة لأبناء السبيل. والصدقة التطوعية يعني يجب على الأفراد أن يستضيفوا أو أن يساعدوا أبناء السبيل إذا كانوا محتاجين، بغض النظر بقى عن المساعدة. لابد من الإحسان إليهم، لابد من الترحيب بهم. طبعا اللي بيحدث ليمضي أنه تفجير حافلات أو أتوبيسات السياحة التي تحمل السياح، وده موضوع تاني بقى. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.